السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. اللهم إن كان رزقي في السماء فأنزله، وإن كان رزقي في الأرض فأخرجه، وإن كان بعيدا فقربه، وإن كان قريبا فيسره، وإن كان قليلا فكسره، وإن كان كثيرا فبارك لي فيه. وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. النهارده زي ما انتم شايفين الفيديو بتاعنا ان شاء الله جميل جدا وممتع، يتمنى يا رب انه يعجبكم. اول حاجه كده هقول بسم الله. انا معايا النهارده اكله سي فود حلوه جدا ان شاء الله. معايا هنا جمبري مخلي، ومعايا جمبري بقشره، الاتنين طبعا متنضفين ومتشال منهم السلسله اللي هي الرمليه. طبعا مش كل الجمبري بصراحه بنلاقي فيه رمل، بس برضو يعني ايه زياده اطمئنان. ومعايا صوبيا كده زي ما انتم شايفين. الصوبيا دي كانت ما شاء الله كبيره جدا، فقطعتها كده شرائح. ومعايا كاليماري. طبعا الحاجات دي انا نضفتها قبلها بيوم، لان بصراحة بتاخد وقت ومجهود جامد يعني. ومعايا الروز كده بتاعت الكاليماري والصوبيا، طبعا الكبيرة دي بتاعت الصوبيا. طبعا تبلتها بتتبيلة السمك العادية، بس ما تبلتش طبعا الكاليماري. اول حاجة كده معايا على النار حلة فيها مية بتغلي، وحطينا حبهان وبصل وطماطم وورق لورا وجبة صيني، كأننا بنعمل شوربة عادية بالظبط. هجيب بصلة كبيرة كده هخرطها ناعم. طبعا احنا هنعمل كده خلطة مميزة للكاليماري. لو انت حابة تعمليها تسبكي زي المحشي مفيش مشكلة، بس طبعا الطريقة دي بتخلي بصراحة نكهتها وطعمها احلى بكتير. زي ما انت شايفة كده انا خرطت بصلاية، حطيت لها فلفل وملح وكمون، وهبدأ ادعكهم جامد كده. وهخرط عليهم كده حبات من الطماطم، يعني كده زي ما بنقول بالبلدي هنعملها ني في ني. طبعا ريحتها بتبقى نفاذة جدا وطعمها بيبقى خفيف وحلوة كده. كده خرطت الطماطم، وهنحط كمان كده خضرة مشكلة، وهننزل بالكلام ده كله دعك كده علشان ندخل البصل مع الطماطم مع الخضرة زي ما انتم شايفين كده بالظبط. وغسلنا الرز كده وهصفيه كويس طبعا من المية، لان انا مش عايزة في الخلطة دي اي مية خالص. هجيب كمان كده كيس صلصة وهنزل بيه على الخلطة اللي انتوا شايفينها دي. هفضي الكيس كله. لو انت عندك برطمانات او عندك تسبيكة محشي ممكن تاخدي منها معلقتين بس. هقول بسم الله بقى وهحشي الكاليماري كده. طبعا الكاليماري بتاخد رز طبعا يا جماعة، طبعا عن الممبار. الممبار ان احنا عارفين اقل حبة رز بيخلوه يتنفش كده ويبقى حلو يعني، انما الكاليماري لا، بيبقى عكس الممبار تماما. هبدأ احشي كده. هحشي طبعا وهحاول ان انا انزل الرز اللي فيها القمع بتاعها كده من تحت، بس هسيب الطروف من قدام، لان طبعا هي لما بتيجي تقفل بتقفل بصعوبة، فما بتلحمش على طول زي الممبار. فلازم وغصب عننا ان هي لازم هتوقع رز طبعا. لو وصلتي بقى لهنا ما تنسينيش بقى في اللايك والاشتراك في القناة. هنا كل التوابل والطماطم والبصل غلت غلوة حلوة يعني. هبدأ بقى انزل بالكاليماري. طبعا ايدي لازم تكون سريعة علشان اللي اعمله انزله على طول عشان كلهم يبقوا سوا واحد. كده خلصت الكاليماري. هبدأ بقى اعمل طاجن جمبري. قطعت بصلايه شرايح كده وقرن فلفل وقرن شطة، وهنقطع طماطمايه كمان اهو زي ما انتم شايفين. وهاخد بقى كده الجمبري اللي مش متقشر، خلي بالنا بس عشان بيعور بصراحة. سبت بقى اللي هو متقشر وخدت كده اللي مش متقشر، وبالمعلقة كده وبايدي هبدأ اقلبهم كلهم مع بعض. وهنديهم رشة من الكمون، مش هنحط ملح ولا اي حاجة تاني، لان طبعا الجمبري ده كله والحاجات دي متبلة من بالليل. هنديهم بس حاجة بسيطة كده من المية وكده بقى تمام. هنا بصوا الكاليماري وادي الجمبري، واحنا هنا مع بعض هنعمل الرز الصيادية. هنا انا حمرت بصلاية وهنزل عليها كده بقرن شطة صغير. ليه قرن الشطة ده هنحطه في الصيادية؟ مش علشان ان هو هيحمر الرز، علشان الرز اللي احنا هنعمل بيها
بتاعه الكاليماري والصوبيا يبقى طعمها مميز كده وتبقى حلوه في نفس الوقت. عايزه تحطي جمبري برضو معاها مفيش مشكله، بس انا استكفيت هنا بصراحه بالرز بتاعه الكاليماري والصوبيا. هنديهم تشويحه بسيطه كده، وهننزل بقى ايه بالميه. طبعا الميه دي انا حطيت ميه تاني حسب كميه الرز اللي انت طبعا هتحطيها. هنحط كمون بقى وملح ويبقى كده خلاص. خلص يعتبر معانا الرز، هنسقط بقى فيها الرز وخلاص على كده. هنا بقى انجازا للوقت تعالوا نشوف هنعمل طاجن حلو كده من الرز بتاعه الكاليماري والصوبيا. مسكت بصلايه كده وقطعتها خشن زي ما انتوا شايفين اهو، تقطيع عشوائي يعني. هننزل كده بشويه زيت ونديهم تقليبه كده، ونحط بقى رشه كده من الكمون ورشه من الملح. بصوا طبعا البوتاجاز عندي اتبهدل بقى، بصوا الكاليماري بهدلت لي الدنيا ازاي. ادي الرز خلاص، انا كنت في الخطوه دي معلش بقى نزلت الرز وهنا كان نشف معايا خلاص. هبتدي بقى ان انا اوطي النار خالص وحطيت له الشياطه كده وهسيبه بقى ايه يستوي مع نفسه. هنا بقى البصله بتاعتي كانت دبلت، جبت قرن من الشطه برضو كده ونزلت بيه. وجبت كيس كده طماطم من الفريزر وحطيته عليها بقى، وهسيبهم بقى ايه يتسبكوا خالص. بعد ما الطماطم غليت نزلت كده بالروز بتاعه الصوبيا والكاليماري. هنا بقى معايا بتنجانية مشوية، هنعمل سلطة بابا غنوج بتبقى جميلة جدا. معايا قرن فلفل كده، طبعا انا ساعات الفلفل الاحمر دوت بحطه في الفريزر لان في اكترية الوقت مش بنلاقيه يعني. وعصرت كده ليمونة، وهنحط خل وهنحط توم وطحينة، اي حاجة بقى انت بتحبي تنكيها بيها براحتك. هنعمل سلطة بابا غنوج، هنحط كمون بقى وادي الملح كمان وخلاص كده. بصوا انا ضربته في الخلاط، انا صراحة بحبه كريمي كده ما بحبوش قطع كده. بقى خلاص الطبق بتاعي جاهز معايا. هنا بقى هنعمل خلطة جميلة كده للجمبري اللي احنا هنقليه، هنعمله زي كنتاكي. معايا هنا كده، هنا معلقتين دقيق وهنا معلقتين دقيق، بس هننقص معلقة من التانية دي هنحط مكانها نشا. وهنحط كده رشة بيكنج باودر. الدقيق والنشا زي ما انت عايزة حسب الكمية اللي انت هتحطيها. الطبق الصغير اللي انتوا شايفينه دوت هنحط فيه كده، هنبهره، هنحط فيه فابريكا، وهنحط فيه توم باودر وبصل باودر، وهنديله كده تمليحة بسيطة جدا. وهنبدأ كده ايه نديله مية شوية بشوية، احنا عايزينه خليط ولا تقيل قوي ولا خفيف قوي كده. القوام دوت حلو. هبدأ كده، انا هنا غلطت، المفروض كنت احط هنا الاول بس مش مشكلة، هي يعني. هرجع انزل في الدقيق تاني حسب الطبقات اللي انت عايزاها بقى. تحطي بقى في الدقيق وتحطي في السائل اللي احنا عاملينه ده. جبت طاسة كده، مش طاسة، انا جبت صينية بقى عشان قلت بعد ما هقلي الجمبري هبدأ احمر فيها الكاليماري والصوبيا وكده. وهننزل بقى كده بالجمبري. بصوا بنتي بقى كانت واقفة واول ما بدأ هيطرطش بقى وكده راحت سابت لي المطبخ كله وطلعت. انا اللي طلع عيني اليوم ده. كده خلاص انا طلعت اول دور، والتاني دور دوت رصيته فضيته كله بقى. عملت بالخلطة وعملت بالدقيق بس، وكده يبقى عملنا نوعين من الجمبري. هنا بقى جبت الصوبيا
طبعا متبله زي ما قلت لكم. هبدا ابدرها كده في الدقيق، وبعد ما قلينا كده جمبري هبدا انزل بيها في الصينيه. طبعا لازم حاجه تكون بغطا يا جماعه، لان بصراحه بتفرقع وبتبهدل الدنيا برضو. بصوا انا كنت ماشيه في المطبخ باسلحتي كلها بالغطا وكنت خايفه جدا منها لان طرطشتها صعبه جدا بصراحه. الصوبيا دي ليها كذا طريقه، ممكن تعمليها في طواجن برضو، وممكن تقليها زي ما احنا عاملين كده، وممكن تعمليها في صياديه، اي حاجه. هنا بقى المقطع بتاع الرز بتاعه الصوبيا دي اتحذفت، معلش. انا كنت بعد ما استوت فضيتها كده في طاجن وحطيتها في فرن البوتاجاز، خدت يا دوبك كده لون حلو وجميل زي ما انتم شايفين. هنا طاجن الجمبري معايا، بصوا بيتكلم عن نفسه. وادي الرز الصياديه، وادي الكاليماري احنا بنحبها متحمره، وادي النوعين الجمبري اللي احنا قلنا عليهم، وادي سلطه بابا غنوج. بصوا الصوبيا كانت في منتهى الجمال بصراحه. بس سبحان الله الاكل ده كله انا بتعب منه جدا، لان انا عندي حساسيه، فبيزود الحساسيه اكتر يعني. وحطينا مخلل، واللهم ديمها نعمه يا رب واحفظها من الزوال زي ما انتم شايفين. بصوا اكتر حاجه عجبت جوزي بصراحه هو الطاجن ده، اللي هي الروز بتاعت الكلمه الصوبيا. اتمنى يا رب ان الفيديو يكون عجبكم. بحبكم جدا في الله، والسلام عليكم.